كل صمت هو تعبير عن الموافقة، بل غالبا هو رفض وسخط لكن بطريقة راقية. ليس كل ابتسامة تعني أن صاحبها سعيد، فقد تكون رمزا للسخرية والاستهانة. ليس كل هدوء دليلا على الطمأنينة والسكينة، فأحيانا يكون مقدمة لعاصفة هائجة عاتية. وليست كل الدموع حزينة كئيبة، ففي أحيان كثيرة هي التعبير الصادق عن البهجة والسعادة. وليس كل انسحاب ضعفا وهزيمة، بل ربما هو إدراك أن المعركة لا تستحق، فيصبح التراجع فطنة وغنيمة. هكذا هي الأمور، لا تؤخذ بالظاهر منها، فقد تخدعك إن نظرت إليها نظرة سطحية.